السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام. كيف حالكم وحال طيوركم؟ أتمنى أن يكون كل شيء بخير وعلى خير. مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تزاوج وإنتاج طائر الكناري. اليوم إن شاء الله سنتكلم عن مشكل يعاني منه أغلب المربون، وهو البيض الفارغ أو الغير مخصب، يعني لا وجود للجنين داخل البيضة. طبعا هناك العديد والعديد من الأسباب التي تجعل المربي يحصل على بيض غير مخصب، وقد تطرقت لها في حلقة خاصة سأضع لكم رابطها في أول تعليق. إذا بعد مرور أسبوع أو أقل من حضن الأنثى للبيض يقوم المربي بفحصه فيجده غير مخصب. هنا المربي يبدأ في البحث عن السبب المباشر وراء حصوله على بيض فارغ، وأنا متأكد من أنه سيرجع السبب الرئيسي للذكر. نعم أخي، أنا أتفق معك، فالذكر هو المسؤول الأول عن هذا المشكل، لكن لا تنسى أن هناك العديد من الأسباب وراء الحصول على بيض غير مخصب. لنفترض لا قدر الله أن المربي حصل على بيض غير مخصب، فما الذي سيفعله؟ هل ينزع البيض والعش من القفص، أو يترك الأنثى حاضنة ويعزل عليها الذكر؟ وكيف يتعامل مع الذكر إذا كان هو السبب وراء حصوله على بيض غير مخصب؟ كإجابة لكل هذه التساؤلات، فهناك بعض المربون عندما يحصل على بيض غير مخصب منهم من يقوم بعزل الذكر ويترك الأنثى حاضنة حتى تنهض لوحدها، بحجة أن الأنثى عندما تكون حاضنة فهي ترتاح. ومنهم من يقوم بعزل الذكر عن الأنثى ونزع البيض والعش معا من القفص. يعني كل مربي وطريقته الخاصة في التعامل مع هذا المشكل، لكن أنا شخصيا إذا حصلت على بيض غير مخصب أول شيء أقوم به هو البحث عن السبب الرئيسي وراء هذا المشكل، حيث أقوم بفحص بطن كل من الذكر والأنثى للتأكد من عدم وجود كتلة من الدهون، لأن كثرة الدهون أو الشحم في بطن الطيور فهي تمنع التقاء أعضاء الأزواج بالشكل المطلوب، وكذا التأكد من أن المجاتم مثبتة جيدا داخل القفص. إذا بعدما قمت بكل هذه الإجراءات سأعزل الذكر عن الأنثى بالعزل السلكي لكي يبقوا على اتصال مع بعضهم البعض، وكذا أنزع البيض والعش من القفص، لأن الأنثى عندما تبقى حاضنة فطاقتها تهدر لأنها تصبح قليلة الأكل والشرب. على العكس، إذا قمنا بإزالة العش فالأنثى تعود لنشاطها وتأكل جيدا لكي تهيئ نفسها لوضع بيض جديد. أما الآن ننتقل إلى الأغذية التي نقدم للذكر من أجل رفع نسبة خصوبته. سنقدم له اللوز والجوز، يعني القرقاع، وكذا مسحوق الخروب مع البيض المسلوق. سنقوم بطحن كمية معقولة من اللوز والجوز والخروب حتى نحصل على مسحوق. نستعمل منه ملعقة صغيرة والباقي نحتفظ به لكي نستعمله في الأيام القادمة، لأن مثل هذه الخلطات يجب تحضيرها في فترة تجهيز لكي يتم تقديمها للطيور. بعد ذلك نأخذ نصف بيضة مسلوقة نقوم بدهسها أو تكسيرها بالشوكة، يعني الفورشيط، ثم نضيف إليها ملعقة صغيرة من مسحوق اللوز والخروب والجوز الذي حضرناه مسبقا. نحرك جيدا ونقدم للذكر ملعقة كبيرة والأنثى كذلك. هذه الوصفة نقدمها مرتين في الأسبوع، يعني نقدمها يوم الاثنين والخميس. أما يوم الثلاثاء نقدم قطعة تفاح صغيرة، وإذا كان الجو معتدل نخرج الذكر والأنثى للتشميس ونقدم لهم إناء الاستحمام. أما يوم الأربعاء نقدم خلطة الحبوب فقط، ويوم الخميس نعيد تقديم الخلطة التي قدمنا يوم الاثنين. وفي يوم الجمعة نقدم ورقة خس، وإذا كان الجو مناسب نخرج الطيور للتشميس. أما يوم السبت نقدم قطعة تفاح، وسنحضر عصير الزنجبيل لأنه يزيد من تدفق الحيوانات المنوية عند الذكر. طريقة التحضير هي جد سهلة. نأخذ قطعة صغيرة من الزنجبيل الأخضر، نزيل قشورها ونضعها في الخلاط الكهربائي، ثم نضيف عليها ربع لتر من الماء. وبعد الطحن نقوم بتصفية الوصفة من الشوائب ونملأ بها مشربي الذكر وكذا الأنثى. مدة التقديم هي يوم واحد، أما الباقي من الوصفة لا نحتفظ به، لهذا قمنا بتحضير كمية قليلة لكي لا نقع في التبذير. أخيرا يأتي يوم الأحد نقدم فيه الفلفل الحار وخلطة الحبوب. بخصوص خلطة الحبوب استعمل الخلطة التي تقدم لطيورك. سنتبع هذا البرنامج لمدة أسبوعين. أما إذا أردت يا أخي استعمال المكملات المصنعة التي تحتوي على الفيتامين أ والسيلينيوم
فهناك العديد من الأنواع كالفيرتشيفيتش والفيرتشيبليس والأوسيكونش والنيكتون إذن عندما يمر من الوقت أسبوعين نقوم بفحص بطن كل من الذكر والأنثى للتأكد من عدم وجود كتلة من الدهون، وأيضا نقوم بقص الأظافر إذا كانت طويلة وقص الريش الموجود حول الأعضاء التناسلية للزوج، وكذا التأكد من أن المجاتم مثبتة جيدا داخل القفص. ثم نقدم للأنثى عش جديد ومواد تعشيش وندخل عليها الذكر مباشرة لأنها معتادة عليه. إن شاء الله ستحصل يا أخي على بيض مخصب هذه المرة، لكن قبل القيام بهذه الخطوات يجب أن تعرف سبب حصولك على بيض غير مخصب. لهذا أدعوك لمشاهدة هذا الفيديو، سأضع لك الرابط في أول تعليق. مرة أخرى أقول لك يا أخي أنت لست ملزم بتطبيق ما أقوله، أنا فقط أشارك معك طريقتي الخاصة في كيفية التعامل مع الأزواج إذا حصلت على بيض غير مخصب. يعني إذا كنت تتبع طريقة أخرى وتنجح فيها فأتمنى من الله أولا أن يوفقك، وثانيا أطلب منك أن تشارك معنا طريقتك في تعليق لنستفيد جميعا. متابعينا الكرام، هذا ما كان في حلقة اليوم، أتمنى أنني أفدتكم ولو بالقليل. لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. السلام عليكم.